ولأساتذتنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولعشائرنا ولقبائلنا ولجيراننا ولمن أحب وأحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا في الدعاء ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم وقنا ربنا شر ما قضيت اللهم اغفرنا يا طياب في جميع البلايا والأعداء والأمراض ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا يا غافر المذنبين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا رب ارحمهما كما ربونا صغارا صلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.